اهلا اخوان، رمضان مبارك سعيد. اليوم غادي نودعوا هذا الفندق الجميل الاكثر من رائع، وهاد la vue هادي، وهاد المدينة جاكرتا اللي شفنا فيها بزاف ديال الحوايج، ومازال مازال الخير ان شاء الله نرجعوا لها، مازال فيها ما يتشاف. غنشوف، يلا غنمشيو اليوم لمدينة اخرى، بلاصة اخرى بعيدة على جاكرتا ب 24 ساعه، ولكن غنختزلوها في الطيارة بجوج السوايع. خليكم معايا باش تكتشفوا هذه المدينه. تحياتي، الى اللقاء. الى اللقاء. دابا وصلنا للمطار، حوايج عندي شحال. هذا مطار domestique، terminal 3. المطار مطار كبير، هذا غير مطار داخلي ماشي international. international لهيه. دخلنا دابا، صافي قربنا طلعوا الطيارة، gate 21 المطار. كيطلعوك في هاد اللعيبة هادي، كيديوك إلا كان بعيد عليك المطار بلاصة ديالك. الآن في ممر السعادة، ترانز نوسا. يلا تحياتي، نوصلوا نقول لكم بلاصة فين غادي نوصلوا ان شاء الله. الطائرة الآن ترانز نوسا، جيت حدا الشريجم صغيرة. اخوان، انا دابا غادي نمشي لجزيرة بالي، جوج السوايع من جاكرتا لبالي، ان شاء الله نوصلوا وانا معكم. تحياتي. ثلاثة الطيارات شادين النوبة باش يرجعوا، غادي نقلعوا دابا. زعما مطبات هوائية بالي. Kita mau mendarat. Daratnya di mana itu? Bandara lah. Masa sih? Darat. Ini banyak kali ada rumah. كرمنا. Rumah saya Ciokias. الآن الهبوط. Lewat di bandara, lihat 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 lihat. Langsung pesawat di atas kepala gitu langsung. Makanya mungkin dia jadi pengen. Semakin dekat. Banyak kali ada perahu sih. Lap. Sudah sekarang dia udah nyampe. نادي OK. Ya sudah mendarat. السلامة. Ini kita sudah menginjak bumi. والآن وصلنا إلى دين باسار. عندهم زايدة ساعة هنا. نمشيو نطلعو في الباص. سول لافالي arrival. دابا كنتسنى في ال bagage ديالنا. ان في بالي aéroport، تسناو الطاكسي. الدنيا نقية، حال سخون، شي جميل جدا. بالي يا بالا بالي بالي بالا بالي يا بالا بالي يا بالا. بعدا الخضوره معاه مشيت. وهنايا البلاصة فين كيتسناوك صحاب Grab طاكسي، يوقفوا لك هنا باش يديوك. الدنيا زوينة هنا، خضوره بعدا. 12 jam loh ya. هادي l'autoroute ودايرين لهم بلاصة فين كيمشيو للمطار. هادي البلاصة بلاصة. Kalau ke الآن وصلت. ديال ال room، كلشي بالخشب، تلفزة، هايبات تحط الحوايج، الحوايج بزاف. وهنا كتخرج كتلقى جليسة هنايا، وهنايا la vue. فالصباح ونشوفو كيفاش تبان. تحياتي.